سورة الفاتحة في كوب ماء. هنيئا لمن جعلها عادة يومية. الطريقة مجربة. سورة الفاتحة روح تضاف إلى روحك، شيء عظيم في حياتك. سورة الفاتحة هي الحل بإذن الله لكل مشكلة، سواء مع الزوج أو الأولاد أو في المدرسة أو في الجامعة. عليكم بسورة الفاتحة، اقرأوها بيقين. سورة الفاتحة تقتل كل الأمراض والجراثيم والحقد والكراهية. عطروا غرفكم بسورة الفاتحة، اقرأوها في فروشكم وأنتم تشربون الماء، كرروها باستمرار. سورة الفاتحة تضبط أقوالك وأفعالك، هي شفاء بإذن الله لأمراض القلوب من حسد وكبر وعجب وغرور، شفاء من العصبية ومن كل سلوك سلبي ترغب في التخلص منه. فضائل سورة الفاتحة: كل ما قدسه الله نقدسه، وكل ما عظمه الله نعظمه. عليك كما تعظم الله عز وجل أن تعظم كلامه وتعظم ما عظمه. ذهبت إحدى المحاضرات إلى مدرسة لتلقي محاضرة، فقالت لها المديرة: ماذا ستقدمين؟ أجابت: سورة الفاتحة. قالت: كم ساعة تحتاج؟ أجابت: ساعتين. قالت: ساعتين لسورة الفاتحة؟ فلما قدمت سورة الفاتحة ألقت المحاضرة في 4 ساعات. هل قرأت سورة الفاتحة بتمعن؟ أو أسرعت في القرآن دون أن تستشعر معانيها؟ وصف القرآن سورة الفاتحة بقوله تعالى: ولقد أتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. يخاطب الله عز وجل في هذه الآية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا أعطاه؟ 7 من المثاني سورة الفاتحة والقرآن العظيم. وحرف الواو يفيد المساواة. الله تعالى ساوى بين الفاتحة والقرآن. يقول بعض العلماء: اختزل القرآن في سورة الفاتحة، واختزلت الفاتحة في آية إياك نعبد وإياك نستعين. تكرار سورة الفاتحة في الصلاة 17 مرة في الفرائض فقط دون السنن والنوافل، وتكرارها فيه سر. في الصلاة لو نسينا سورة الفاتحة هل يجوز أن نسجد سجود السهو؟ لا، يجب علينا إعادة الصلاة، لأن سورة الفاتحة ركن في الصلاة ولا تجبر بسجود السهو، وهذا دليل على أهمية سورة الفاتحة ومكانتها. وتأتي سورة الفاتحة بعد الاستفتاح، هي ما نفتتح به الصلاة، واسمها الفاتحة على وزن فاعلة. وصفها الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بأنها شافية وكافية وأعظم سورة في القرآن الكريم. كان الصحابة رضوان الله عليهم يضعون يدهم على المريض ويقرؤون سورة الفاتحة 7 مرات، ويشفى المريض بإذن الله. ومن أسماء سورة الفاتحة أم الكتاب. ماذا تعني لك أمك؟